de mots-clés. Pour votre recherche sur YouTube, pour trouver l'adresse du canal. Voilà, nous sommes avec 40 watts sur la ville de Rabat, sur 433 500 MHz. Et je reçois sur 145 550 en fréquence de veille, au cas où vous avez besoin de parler. Sinon la fréquence principale est 433 500. Ici c'est 8 Victor Yankee, l'opérateur de l'IS, qui s'apprête à lancer le bulletin dans quelques instants. Je vais laisser un plan. TAG s'est saigné à sa présence. Je suis toast là. Je sais pas pourquoi. C'est là qui va pas. تشوفي كنتشتا شويه نشوفوا علاش مرحبا بكم في هذا اللايف الجديد في هذا اليوم. Charline ensuite Victor Yankee pour le bulletin sera transmis de 433 500. Donc j'invite les collègues qui sont à l'écoute de l'UHF de Rabat, s'ils le veulent bien entendu, 433 500. Le bulletin sera présenté avec une session de questions-réponses. Rendez-vous du vendredi sur la ville de Rabat avec une retransmission sur internet. Qui va commencer à transmettre le bulletin sur 433 500. Invité à tous les écouteurs. Voilà toute l'annonce du relais de Rabat. Je vous propose de commencer le bulletin. J'ai dû m'absenter du FAC quelques instants. Je ne sais pas s'il y a des collègues qui sont manifestés ou pas pendant le blanc que j'ai laissé. Voilà, je relaisse un blanc si les collègues peuvent se manifester. TAG se saigné à sa présence. Je اسمع لا نشوف لا بويسونس يتمنى la puissance, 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 كاينة. بون شكون واش نعمل Message reçu, Mohamed, j'espère que tu vas bien depuis tout à l'heure. ما سمعنيش Bien sûr, je te reçois pour fréquence 145 550. Il est 4 urgence, ça y est, il est. سمعت يمكن une autre station, ماشي يمكن سمعت une autre station, je crois que c'est TAG, mais je suis pas sûr. En avant s'il vous plaît. Oui, TAG se signe sa présence. Ok, Rachid, tu arrives à 53. Un instant, est-ce qu'il y a d'autres stations? Alors, je chauffe rapidement sur WhatsApp. Je chauffe WhatsApp. Le WhatsApp réouli un mode amateur, tiens, ouais. La licence. C'est la licence de mode WhatsApp. معنا l'ami Delta Charlie. ولا لا ماشي غندوزو لا ليسونس غندوزو لومولوغاسيون فاين اختي غندوزو لومولوغاسيون استخدام بعضكم فيها عشانكم عطيونا l'homologation باش نخدمو الكومبوند amateur. Je reçois beaucoup de messages. Hein. C'est pas une critique, hein, c'est positif. Hein. Faut qu'on utilise le maximum de mots. Je sais que les grands réseaux sociaux, ils aident. Groupe radioamateur comme mouvement radioamateur mondial. Et bien sûr, nous gardons nos modes à nous, hein, nos fréquences et nos modes à nous, HF, DHF, UHF, SHF, satellite et autres. Nous les gardons aujourd'hui. Ils ne sont pas à nous, hein, comme on a dit dans un des premiers bulletins, ils nous sont accordés en concession. Nous avons le droit de les utiliser par une mesure حل كريمهم à titre gratuit.
الدولة المغربية وهي دراسة كتتبع القوانين الدولية. Voilà, donc nous sommes responsables. عطاونا هادشي gratuitement presque. Le droit d'utiliser le spectre هذا qui est énorme, mais nous avons une responsabilité de l'animer, de l'utiliser dans les intérêts du Maroc et pour notre amusement personnel, dans le respect de la loi. Un Asira Oscar également. Un Asira Oscar. Et je crois aussi. Asira Oscar est signalé par WhatsApp. Et des DC aussi par WhatsApp. Je commence le bulletin, il y a 2 personnes connectées. Il y a Wassim, Mike Hotel Whisky. Ciao, Voilà. Un tout petit peu de pluie sur Rabat, mais pas grand chose. Hein. Pas grand chose malheureusement. Le ciel était magnifique, il était beau. دابا 59 بلس بلس. Pas beaucoup de pluie. Chez les connecteurs اش كيديروا الدراري؟ Il n'y avait pas grand chose en fait. Il y a un problème au niveau Il y avait connecteur. quand même un peu de vent. Alors pour info, le bulletin de verre, je l'ai enregistré avec la caméra et je l'ai divisé en 2 parties. On a 20 minutes à la live déjà, c'est la partie proprement dite bulletin. Elle est déjà disponible sur YouTube. Il est enregistré en haute définition avec une caméra, un caméscope. Et la deuxième partie fait de questions-réponses qui était très riche hier. نزيدو الصوت واقع ياك. Être uploadé comme on dit en mauvais anglais. Elle va être uploadée ce soir Inch'Allah. Et Lyon, je ne fais pas d'enregistrement caméscope, je fais juste une transmission sur YouTube. C'est-à-dire la caméra, elle a plus de batterie. QRX. Comme la semaine dernière, elle a 2 programmes sur Netflix qui abordent la radio ou bien la radio amateur. Elle a un avion, une série sur un avion qui s'appelle Into the Night. Ou dans le cadre de la série documentaire, fait 11 épisodes. كتكلم على les, comment on dirait en monde amateur, les shortwave listeners, les SWL. Ce sont des écouteurs américains qui se mettent les 22, le SAMU, les pompiers de Los Angeles ou San Diego, la partie de الله يعطيك اودي اخي. شكرا جزيلا اخي احمد. Donc ce sont des, bon, ce sont pas des radios amateurs, je ne sais pas s'ils ont une licence, je pense qu'ils doivent avoir une licence, mais ils opèrent parfaitement bien. Ils écoutent les 22 et ils vont avec eux les interventions pour faire des images, des vidéos, des images, des photos qu'ils vendent aux chaînes d'information. La série s'appelle Shot in the Dark. Alors je vais vous épeler ça après le QRX. Alors Shot in the Dark. Je vais vous épeler ça. Sierra, Hotel, Oscar, Tango, Espace, India November, Espace, Tango, Hotel, Echo, Espace, Delta Alpha, Radio, Kilo. Shot in the Dark. Elle aboutit un tir dans l'obscurité ou la... Oui, بحال داكشي. C'est-à-dire انهم كيخرجوا بالليل ما كيعرفوش شنو غيديروا واش غيربحوا فلوس ولا لا فين غيمشيو كيتبعوا لي فريكونس ديال الناس اللي قلت لكم et selon les interventions qui تحركوا. Bon, alors il faut savoir qu'aux États-Unis, l'écoute des communications gouvernementales, elle n'est pas criminelle, elle n'est pas comme un délit ou un crime. Elle est possible, elle est autorisée. Ou bien sûr les communications cryptées à encryptées, vous n'avez pas le droit de les décrypter. Voilà qu'il y a une communication qui est en analogique, c'est-à-dire en clair, ou là en digital, il a avec les moyens de... Il a pas qu'un crypté, il a pas qu'un chiffré. Alors là je commence à dire des bêtises, hein. Delta qui va me corriger. Le mot, la définition en français de chiffrement et de cryptage est différente. Il a la clé de cryptage, la clé de chiffrement, je ne sais plus comment il faut dire, elle est bon, احنا ماشي امريكان حنا كنقول لكم شنو هو الثقافه الامريكيه شنو هي لا براتيك امريكان. Je vous donne le contexte de هذا documentaire هذا. On sait pas حنا في المغرب pour Europa c'est interdit, la région ديالنا حنا اسبانيا الناس كيمشيو للحبس. Il y a plusieurs radioamateurs espagnols هذا العام هذا 2020 مشاو للحبس pour écoute de 22 ديال l'écho alpha. Les polices locales et municipales qui sont encore en FM. Donc la Guardia Civile, la Police nationale, d'autres modes digitaux, etc. et autres. Journaux papier, journaux internet et chaînes de télévision, chaînes de radio américaines locales. In the dark. Alors les précautions d'y parce que je ne sais pas ce que les kismena. باش يعرفونا اننا كنهضروا على الثقافه الامريكيه ولا الراديو في الإيتازوني ولكن كنميزوا بين الوضعيه المغربيه
sur les installations aéromobiles. Ils vont très loin pour mélanger les signaux comme ça avec aussi peu d'antennes. C'est pas si facile que ça. موضوع يجرئ شيء الماء لكن زوين. كاين شي واحد كيدوي un station qui pas. Un message reçu. Message reçu. Alors je vais laisser ça pour la session questions-réponses. Il y a pas longtemps, il y a l'ami Tango Alpha Golf. Il y a le MMDVM ou le monde digital. Kaïtia, combiners duplexeur. Ouais, c'est un vrai monde, c'est très intéressant. C'est très ce que tu viens de dire. C'est très intéressant. Papa Golf, en fait j'ai le vœu secret. معنا كيلو غولف aussi باللي في الانترنت كنتمنى بابا غولف يكون هذا هو يكوفري هاد كومباينرز و دوبلكسرز ما تحشمش مي جو vais essayer de couvrir ça. Papa Golf est le très bon. Ok, voilà, qui est une duplexeur, qui est une diplexeur, il est très important à ce dire. Merci pour l'information. Voilà. Alors d'autres choses. Il est déjà 18h15. Qu'est-ce que je voulais vous dire? Donc j'ai fait un tour en ville, Lyon, pour des motifs personnels. Et bon, la ville est déserte, hein, c'est impressionnant. C'est pas un sujet radioamateur, bien sûr, nous sommes, avant d'être des radioamateurs, nous sommes des êtres humains. Donc je n'ai jamais vu Rabat comme ça. Salam Hassan, le côté de la gare. Impressionnant. Et j'ai vu les gens, certains se conduisent n'importe quoi. Les feux rouges brûlés à 9h du matin, un énervement incroyable. Certaines personnes. Mais j'ai vu 3 micro-accidents, inutiles, des trucs. Bon, vous savez comment. J'ai pas besoin de vous faire un dessin. Parce qu'en fait, كنفكر مع راسي كنقول هاد الناس هادو هذا هو لو بان ديالنا حنا لو بان الا كنا حنا شي شجره حنا لي راديوماتور والراديوماتوريزم هذا هو التراب ديالنا حنا هذا هو لو ميليو ديالنا فين كنديرو لي راسين ديالنا دونك نو سون با دون ان ميليو extrêmement sain. Voilà, donc c'est malheureux, hein, je sais, la conclusion que j'en tire pour la radio, c'est que malheureusement, الثقافة ديالنا والعقلية ديالنا elle est pas très évoluée. أنا ما كنقولش هادشي باش نقطع يدي ولا كيقولوا فرنسي l'autoflagellation ولا نطلق على راسي حاشاكم. لا كنقول لكم هادشي باسكو الواقع la réalité elle nous prend au bout يقولها باللغة الفرنسية. بحال اللي شي واحد كيحط لك بلايصه تيجينوي في العنق ديالك. Voilà, c'est des choses que nous savons. Nous ne sommes pas nés de la dernière pluie, comme on dit en français. ولكن parfois quand tu les vois comme ça aussi évident كيطرف الضمير ديالك كتقول حتى الراديو راه فيه نفس بحال هكا. دونك داك الشيء اللي كندير دابا حنا في هذا البولتان وكديروا نتوما اللي كتشاركوا معنا في هذا البولتان واللي كديروا نتوما في اليوميين في الراديو ديالكم اللي كتخدموا ستاسيون. C'est le simple fait انك tu t'intéresses à la radio في هذا الميليو هذا راه ça veut dire راك tu es un résistant. راك كدير واحد الحرب واحد l'environnement qui n'est pas très favorable. Donc je vous félicite et continuez s'il vous plaît les amis à essayer comme un arbre de chercher le soleil. ما تشوفوش بزاف داك التراب وداك les feuilles mortes وداك la pourriture اللي كدوك les champignons داكشي اللي مريض. حاولوا تقلبوا على le soleil. Alors حنا les radiamateurs marocains souvent le soleil on le cherche. ولكن كاين ان soleil تاع المغرب كاين des bonnes lumières كاين des bons rayons de lumière. Il y a بالدارجه بالفرنسيه بالاسبانيه كاين كفاءات كاين des joyaux parfois des bijoux bruts des diamants malheureusement couverts par un peu de gang, un peu de pierre, un peu des pierres pas précieuses. Voilà, donc nous ne savons pas en dessiner les contours, le rendre fiable. كاين قوى البروباغاسيون غادي من قلنا ديك النهار في هذا البولتان الكاب فير من دلتا 4 غادي حتى لو نور دو لوروب حتى les îles britanniques. Nous ne savons pas déterminer ces frontières, mais il existe. Nous sommes comme des oiseaux, si vous voulez.
nous avons la finesse, nous avons le savoir-faire, la connaissance qui n'est voilà, qu'on n'arrive pas forcément à transmettre, mais nous sommes détenteurs de ce trésor. QRX RF en Bretagne. Il n'y a rien que le 22 10 mètres. Là, la partie USB, là, la partie FM, mais qui nous est, ou qu'un breaké, ou il y a quelque chose. Je fais cuire sur ma place. Bon, maintenant, je le sais, ça marche pas, évidemment. Quand on fait une démonstration, ça marche jamais. QRX. Oui, c'est vrai. Je vous dis, c'est jour et nuit. Hein. Donc, il y a un couloir. Alors, est-ce qu'il commence à Riyad, il va vers la France? Est-ce qu'il commence à Rabat de manière générale? Il y a un passage, il y a une lueur, il y a une lumière qui passe, il y a une énergie qui passe. Nous, là, nous avons quelques clés, pas toutes les clés. Nous n'avons pas toute la cartographie. ولكن كاينه شي حاجه. QRX. Il est 18h22. دونك علاش كنتكلم على هادشي؟ راه ماشي كندير الفلسفه ولا كندير الشعر، كنحاول نقول لكم ان راه عندنا واحد لو سافوار وعندنا واحد المسؤوليه. كيقول لك الراجل خصو على الاقل في الحياه ديالو على الاقل يغرس شجره. تكلمت لكم على جاكاروندا. اذا بغيتو تغرسوا شجره جاكاروندا جو كونسي. سي با un arbre marocain ولكن il a été bien importé au Maroc, bien acclimaté au Maroc في القرن الثالث. ما ديروش شي نخله ديال تايلاند ولا شي نخله ديال الصحراء اللي كتبقى لنا في ليبسا. ديروا شي شجره زوينه، التين والزيتون والرمان ولا شحال هاد الجنانات، لي سوريز لي برون وداكشي. بون ماشي مشكل. شنو هي الشجره ديال راديوماتور؟ شنو هو الشجره ديالنا حنا؟ هو مثلا الشجره ديالنا حنا هو اون باليز، اون بيكون. QRX. Une balise, c'est un بحال شجره كديرها sur le long terme كتبقى سنوات وهي خدامه. Elle commence toute petite, une radio qui sort 10 watts, parfois monofréquence, 50 mégas ou la le 10 mètres شي حاجه. و une antenne très simple بحال الشجره ما كاينش الشجره اللي كتبدا كبيره كدير فيها 40 متر. كدير غير une tige une racine. هو بحال هكا لا ستاسيون دو راديو اماتور. Le mâle, l'antenne, il y a la tige ou les quelques feuilles, ou la racine ou l'alimentation de الراديو. اخوان اللي كيشاهدنا ولا واش الصوت مزيان؟ الصوت مزيان؟ الشجره كيتهلا فيها يوميا ولا اون سيمين، كيهضر معاها مزيان، كيغني ليها، كيدير ليها الادوبو بالاسبانيه، كيديروا ليها لي زونغري اي انسي دو سويت، كيحافظ عليها، كيبغيها. دونك اون بيكون اوجوردي بحال شجره. دونك سي بون، شكرا. الا بغينا نخليو شي حاجه نفكروا في هاد القضيه ديال البيكون، اما في لا بي ار اس تكلمنا عليهم بليزيور فوا، اما في لا بوند لي بوند دو 20 متر و 10 متر. كاين داك لو بروجي تكلمنا عليه ديال داك لو بيكون لو انترناشونال بيكون بروجيكت اللي كوردوني بار l'IARU اللي بور لانستون الماروك ني با بريزون. QRX. كاين لي بيكون ديال لو 6 متر كاين لي جروب ديالهم تاعهم بوغي سو مانيفيستي فيهم. Voilà, une beacon c'est quelque chose que بحال الشجره كديرها الراس وكديرها الجماعه الامه والامه المغربيه والدوليه. فوالا كاين لي بروجي اس دي ار بحال اللي درت عليه العام الباحث ديال لامي برافو دلتا. لو اس دي ار كي بحال اون بيكون، هو اون بيكون دو ريسبسيون. فوالا تا بروجي كيصلح له، يصلح للمغرب، يصلح للجماعه الانسانيه اللي بغات تكونيكت. فوالا انا ما كنديرش الشعر ولا شي حاجه، انا كنقول لكم شكرا جزيلا. كيلكو ريفليكسيون اللي حيت لا تكنيك، هادشي لا تكنيك. La technique sans, comment dirais-je, la technique sans âme, elle ne sert à rien. Regardez Rabelais, je crois qu'il s'appelle Rabelais. Quelqu'un s'y dit, j'ai oublié déjà ce qu'il a dit, je crois qu'avec science, sans conscience, la ruine de l'âme. Il faut que je vérifie. Sinon, la technique, le jardinier derrière. Voilà, QRX, il est 18h25. Bon, l'ami Kilo Golf passe 113 à tous les collègues et écouteurs connectés. On me dit qu'il y a un problème sur YouTube, je vais le regarder tout à l'heure. Pour moi, RAS ici, mais peut-être qu'il y a un problème. Un autre QRX. Voilà, je passe aux considérations finales. Après, je laisse l'initiative à l'ami Tango Alpha Golf. Juste pour vous dire que j'ai été contacté par des collègues. L'ami Japon Québec sur UHF. ربما il est à l'écoute, تسمع اليوم في العشية. يحاول يشارك معنا هاد لا سيمين pour parler du القمر الاصطناعي. Donc le Souhaïsat ou la Québec Oscar 100, c'est la même chose. Voilà, on va voir s'il est là, Inch'Allah, demain ou le jeudi. On va voir.
أن demain ربما l'ami Deltaïon qui normalement Deltaïon qui devrait nous parler d'un sujet à lui. إما تترا إما les sujets ديال الأقمار الصناعية إما j'ai oublié ce qu'il voulait إما la radionavigation. Voilà, ça me revient. Donc plutôt l'ami Hamid, plutôt jeudi. Mais bon, s'il est à l'écoute, qu'il se manifeste le blanc. Ou là, il s'appelait 145, 550, la fréquence terrière, je l'écoute en permanence pendant le bulletin. Curix. Alors je ne vais pas, là je vous dis ça, c'est pas pour vous raconter avec qui je parle, c'est pour vous dire qu'il existe une fraternité radio-amateur et des échanges, pas forcément par radio, mais qui n'a pas le travail. Alors lui il travaille bien sûr sur SDR, il m'a expliqué sur quoi il travaille, il est certainement à l'écoute, il m'a donné plusieurs tuyaux pour décoder des signaux et autres, je ne vais pas forcément les passer aujourd'hui. Il y a l'ami, alors l'ami c'est un temps qu'on travaille beaucoup sur Raspberry. Il y a un groupe de travail qui est discret, qui travaille plutôt par Skype et par d'autres moyens, avec l'ami Delta Zulu, un grand radioamateur marocain qui est un homme que je ne connais pas, je l'ai vu une fois mais de loin, et un grand électronicien, voilà, où il travaille sur les automations, sur les détecteurs de présence, toujours sur base Raspberry, et bien sûr c'est un radioamateur. Voilà, donc il y a une activité, j'espère que ils ouvrent une passerelle avec nous, à deux bulletins, ou là, à un nouveau reportage, parce que voilà, comme la les lumières في المغرب, كاين le soleil, chez فرنسا وامريكا ماشي كاين دراري في المغرب متبقلاهم. Parce que la bravo delta, parce que comme à la kilo delta l'autre fois, il y a plein de collègues qui travaillent. Puis, il est 18h28. Et donc parmi les collègues que j'ai rencontrés, j'ai vu l'ami Delta Yankee, je suis passé en bas de chez lui, j'ai vu les antennes, j'ai vu une magnifique, la première fois de ma vie je vois une log périodique pour VHF, UHF, quand je trouve les logs géantes, les ambassades, l'HF, j'ai une log là ou radio, bien sûr, pour me contacter avec la radio, je réponds jamais au téléphone, à 3 coups. J'ai du problème, j'ai des soucis avec mon téléphone. J'ai oublié UHF et voilà, j'ai fait une petite visite au toit de l'ami Delta Yankee, j'ai vu son installation, c'est une installation extrêmement maîtrisée, c'est-à-dire que ma chez chez câble ZNAX, ou là chez câble pas identifié, ou là chez antenne installée chez Diane, ou là tout comme ça en stand-by, là, il couvre toutes les bandes, au moins en réception. Bon, je laisserai parler de ses antennes, mais en tout cas, je voulais féliciter pour son installation qui privilégie les bandes, disons, magiques et ultra magiques, c'est-à-dire le 6 mètres, la VHF UHF pour faire le DX en polarisation horizontale et verticale. Il couvre aussi les bandes SAT et 1 giga 2, 2 giga 4. Je ne veux pas donner plus de détails, hein, c'est à lui de... J'ai vu son chac ultra maîtrisé de radio ou des Raspberry, c'est un bas extrêmement propre, extrêmement élégant. Il nous a mis à disposition la le relais, oui, le iGet, la passerelle vers Internet. Comme ça, signal APRS qu'il reçoit, la région de Rabat, bien sûr, région Rabat environ, il le passe sur Internet. Donc c'est un service public, c'est un service donné à la communauté radioamateur. Il est 18h30, je fais un grand blanc. Voilà, la radio est brûlante, je suis à 40 watts, donc à partir de maintenant je vais passer sur 5 watts et je passerai le microphone à l'ami Tango Alpha Golf. Donc comme les vidéos, les 12 voix, j'ai regardé un peu, c'est intéressant, je le félicite pour son enthousiasme, son activisme et le fait qu'il démontre que le matériel est souvent difficile d'accès, on peut faire des choses très intéressantes. Voilà. Et comme on a un double microphone Tango Alpha Golf, la question des combiners duplexeurs il est noté. Quand maintenant l'ami Papa Golf est inscrit, à 3 coups, ou là je vais la couvrir à ici c'est lui Victor Yankee, je passe le micro Tango Alpha Golf, le grand blanc, non, Rachid un grand blanc, il a un petit mot d'affaire urgente, je laisse un blanc, et après c'est Rachid qui reprend. Ok, 713 les amis, c'est Charles 8 Papa Golf. Ma
غادي في الاول جا شي حاجه ديال برو ويلاه المهم سمعت هذه يعني الكوميونيكاسيون في الاخر. دونك الا كانت شي حاجه قول لي شنو دو كوا يساجي وإذا كانت المستطاع ندير الانترفونسيون. 73 aux stations, يعني جوج لي ستاسيون هي ستاسيون ايفونتيال ديكوت 8 فيكتور كي الميكرو كيما قلتي تا هو الفازون 73. Oui, TAG, donc un blanc qui est resté blanc. 73 Asdin, 73 les amis, je suis arrivé à voir TAG qui apprend. Donc, pour le. Donc, on est dans le sujet de l'homme. Donc, à partir de là, comme les vidéos, comme le groupe, donc ce qu'il fait ضروري تكونوا نتخلل عليهم سينو غادي تكون شي حوايج ما يتفهموش. اون جينيرال غادي يبدا بالقصه ديال ميم دي في ام هذاك النوع اللي شفتو ديال دي بوست. نهار كانت موطورولا اولا دوك الناس اللي صاوبوا لو دي ام ار لا دي ام ار ومن بعد دوز الاخرين خداو ليسونس يعني الموطورولا لقات ليهم لو سيستيم باش يخدموا فيه لي راديو اماتور. تصادفوا مع واحد المشكل اللي هو الماتريال ديال الموطورولا كله غالي. يعني الا بغيتي تشري لي غولي ديالهم ديك الساعه كانوا دي ار 3000 اكس بي ار ام تي ار 3000 الاس ال دابا اللي كاين دونك سكيل فيه اقل واحد 20000 اكسيتيرا. دونك اضطروا الهواة الراديو الحقيقيون انهم يصاوبوا النيميريك او يمشيو يخدموا هذاك السيستيم اللي تلقات ليهم هاد السوسيتي او هاد الاوبيراتور باش يواكبوا ويستعملوا لي بروبر مويان ديالهم بسيطه وعاديه اللي هي انالوجيك اف ام بحال لي بوست اللي عندنا جي ام 340 ولا هاد 855 اف تي ولا اي بوست. هنا خصو اول حاجه نعرفوا سي كوا لو سيستيم كومون سا فونكسيون كومون سا تا اكسيتيرا. بزاف ديال التساؤلات بزاف ديال الاجابات عاد نعرفوا كيفاش كيخدم باش نشوفوا كيفاش ادابطا مع لو سيستيم انالوجيك. يعني داكشي علاش تقلبوا بان السيستيم سي ان مود دوني يخدم كيشد لا موديلاسيون كيحاول تقريبا شبه دوني بواحد فيتاس ديال 9600 داتا. دونك هنا خصك دي بوست يكونوا 9600 اللي هو انا اللي شفتو الفيديو خديت دي بوست دي جي ام لي موتورولا باسكو لي موتورولا روبيست مزيانين صحاح. وهذوك اللور كاين واحد لاكسيس ديالهم واحد الباور لور فيه اكسيس فيه 16 بين وكاين اللي فيه 16 وكاين اللي فيه 21. المهم اون جينيرال 16 يخدموا بهم وكيكون بين وهذا. دونك هنا راديو اماتور صاوبوا دي كارت كيديروا دي كودور ان كودور. دونك واحد لي كارت اسمه ام دي في ام وهاد الكارت ما حصروهاش. اش قالوا ما نحبسوش غير في التامر. شوفوا كاين دي سيف كاين دي ستار كاين هذا كلهم دابا خداو. نشوفوا اون كارت تجمع لنا هذا الموند كامل في سول ماتيريال بواحد الماتيريال يعني واحد بوحدو يخدم لنا في كاع لي موند. صاوبوا ديك لاكارت كتسمى ام دي في ام موديل ملتي مود ديجيتال فويس موديم. هذيك لاكارت مع لي بوست مع لا فيتاس اللي خصو تكون اجباريه ضروري تكون الفيتاس. هنا ماشي غير بالضروره الموتورولا بحال اللي شفتو في الفيديو. نقدر خدمت 897 رديتو لا ميم شوز كي ايميتي اون مود يعني نيميريك او مود نيميريك كيما كان نوعو كنستقبلو في الراديو لي كونسير لو سينيال ديالو. لكن خرج اي دي اس اف كنسمع في الراديو ديالي اي دي اس اف الهضره الا كان هذاك منه كيخرج. استعملتو في التي ام دي 700 اللي كعرفتو كينود استعملتو بزاف غير لي بوست سون دي بوست على قد الحال تقدر تحرقهم. موتورولا صحيحه شويه انا ساتو راه امبيكاب. دونك سكي في لي راديو اماتور ملي خرجت لهم هاد لو سيستيم حاولوا انهم ادابطيو جبرك يادابطيو اولا يخدموا بالبروبر موين ديالهم بلا ما يستعملوا لي غولي الكبار ديالهم ديال الموتورولا بهاد الميكانيزم ديال الموتورولا الغاليين الشاع وكذا اكسيتيرا. دونك سكي في دو بوست ان راسبيري اون ايماج كاينه في اس دي كارد ديال الكارت ميموار وواحد البرونشمون
كيلكو هاد الموديفيكاسيون نيفو كابل برونشمون ديالو، ها انت عندك غولي ميلتي مود، ماشي غولي نيميريك، ميلتي مود احسن من داك اللي دارتو هي عنده غير بالدي ام ار، هذا راه ميلتي مود. يعني شنو ميلتي مود؟ يعني انك الا عندك راديو دي ام ار tu peux trafiquer en DMR. D'accord. Il y a des stars, tu peux trafiquer en des stars. Il y a des YDSF, تخدم ب YDSF اللي هو سي 4 اف ام. Il y a XDND, تخدم XDND. بلا بروب كلشي بكلشي. En plus de ça, فيه ما يسمى بال كومون je dirais une passerelle جي بي اس، يعني عنده ما يسمى بلابيريس ديجيتال. لي راديو دابا اللي كاينين الاخرين كاملين اللي فيهم لي مود نيميريك كل تقريبا ماشي كلهم، المهم اغلبهم فاش بغيت تشري كيقول لك واش بغيتي فيه جي بي اس ولا لا. جي بريك دونك فاش كتاخذوا بالجي بي اس كدير كتبروغرامي فيه كتخدموا مجرد اي واحد في المدينه شاع البوست ديالو كيبان في لابايس بوان اف اي فين كاين لا بوزيسيون ديالو. مشى خرج كيبان لي فين خارج، كيدوي معايا ندخل ابايس بوان اف اي هو كيدوي معايا وكنشوفو فين غادي سور اونلاين ديريكت. دونك هاد الملتي مود اللي شفتو صاوبوه دي راديوماتور، هما اللي صاوبوه، هما اللي ابتكروه، هما اللي عندهم كما قال الواحد البروب موين ديالهم باش صاوبوه. يعني جوست دي راديو انالوجيك تردوا او لا ترجعوا كيميتيو كيستقبلوا لي سينيو نيميريك. بلي كاع لي سينيو نيميريك ما كنقولش ديما كاع لي سينيو نيميريك. شنو خرج زاد فيه واحد لوبسيون هي الانترنت. هنا كنصحح واحد الخطا عند الاخوان كيبان لهم ان لو نيميريك سي د الانترنت سي با د لا راديو، سي د لا راديو 100%. غير هو فيه واحد البارتي انفورماتيك اللي هي راسبيرو هذا باش كيدير واحد لي سيستيم باش كيدير دي موديلاسيون كذا اكسيتيرا اكسيتيرا. كيكو واحد الحوايج كيوقعوا في الكواليس، يعني ما يمكنش نهضر عليها كامل في الفيديو، انا خص بزاف باش نهضر عليها. شنو اخر وي. اما الانترنت سي ان اوبسيون. انا دابا ديجا ملتي مود ديالي بلا انترنت جوج ديال لي بوست نيميريك كنضربوا بيناتنا. في الانالوجيك كتسمع غير لي تران در در در، وفي النيميريك راه بلا هاد لي بوست انالوجيك شفتو. وفاش كان لينكي مع الانترنت صافي كيعطيني لاكسي السيرفور اللي هو الانترناسيونال اكسيتي للعالم كامل وندوي مع العالم كامل وكان بروبليم بهذا الملتي مود. الملتي مود فيه جوج انواع، كاين ملتي مود دوبلكس وكاين ملتي مود سامبلكس. سامبلكس ان سول بوست جي ام 300 ولا 340 ولا هذا شحال ما في بغيتي في لا بويسونس، وقد ما كانت لا بويسونس ديالو مزيانه قد ما يعني كنت عندك القوه في الدفع في الارسال. دونك هذا المويا اللي استعملته انا شخصيا. قبل من الناس استعملت ان هوت سبوت سي تان راسبيري بي 0 افيك ان موديول كيتسمى جومبو سبوت ولا زوم سبوت ولا اوبن سبوت. كل عرفتي اختلاف كاين اسماء كثيره ودابا وصلوا بزاف. هذاك الموديول سي ان ار اف سي ان راديو فريكونس كي ايميتي اي ريسوا سور لا فريكونس اللي كانت تبروغرامي فيه، وكيدار فوق الراسبيري ما عنده واحد لاكسيس بين ولا البرونشمون ديالو جي بي يو كيتانستالا فيه وكيولي عندك اون بتيت غولي صغيور بالراسبيري محطوط حدا الدار. ولكن المشكل ديالو اللي كنت كنعاني منه هو حدو الدار، غتبقى دوي حدك الدار بغيت تخرج على برا خصك تدي معاك وتبارطاجي ليه الكونيكسيون ودير ليه باور بانك. سي ان بو ما عجبنيش سي تو. كيكومونيكي هو والراديو، هذاك الموديل كيكومونيكي هو والراديو فيا فريكونس راديو عرف، والموديل مع الراسبيري كيكومونيكي معاه كيعطي لي دوني باش كيترونسفيريهم في السيرفر وكيترونسفيري لي دوني جي بي اس لي دوني فوا اكسيتيرا اكسيتيرا كلشي. دونك هذاك الموديل الصغير ولا هذاك الهوت سبوت كيسموه هوت سبوت صغير يعني 10000 واط. هذا الحل هذا اللي خلاو الاخوان ديال راديوماتور اللي هو ام دي في ام ريبيتر سواء كان سامبلكس ولا ديبلكس حل زوين. علاش؟ كدير راديو حدا في الدار عندك كدير لها اونطي في السطح الراسبيري الموديل ديال الام دي في ام برونشمون تخرج على برا راك خرجتي ما مشيتي في برا. دونك الدار عندك راه ايكيبيا خرج على برا بحال الشكل ديال الكونيك نيميريك فيليكس. دونك هنا كيولي عندك ملتي مود لي بروبر مويان اللي عندك بساط جدا انالوج دو بوست. اما حفاسفه في تطوال ولا واحد عندنا بوزني قانيس هادوك لي غولي بحفاسفه ماشي بحال الرولي نو. هذاك الرولي سي تاع الرولي بروفيسيونيل يعني سي ان اكس بي ار 4800 جو كروا 4800 اكس بي ار.
ليكس بي ار 4800 ديجا هما كيكونوا هاد كيكونوا اما كتبروغراميهم، اما ديروا ماستر، هو نيت ديروا ماستر ويكون عندك 4 اخرين في 5 اخرين مشتين في المدينه المدن المغرب، كيكون هو ماستر كيبدا يدوز كيتلينكاو بعضيات، كيكون بحال الريزو. اما كتلينكي مع ان ماستر اخر، ماستر اترونجي ولا ماستر في مكان. اش كدير لي؟ كنشدو داك الرولي كما شدوه الاخوان ديال اللي كانوا مكلفوا ديك الساعه وكانوا عيطوا كيدويو مع الدراري اللي كانوا فوق هذا. كيتبروغراما كيفاش كتدخل للسي بي اس ديالو، كاين واحد البلاصه فيها بلاصه الريزو، كاين واحد كيقول لك واش بغيتي دير هذا ماستر ولا بغيتي ديرو بوست، كديرو بوست وكطي واحد ادريس اي بي ديال الماستر اللي خصك بغيتي تخدم به. كيلكو بارامتر سي فاسيل، هذا اللي كاين بحال فلسفه. دونك هذاك غير تبروغراما اون مود نيميريك وزادو فيه اوبسيون ديال اي بي سيت. الاي بي سيت كتسمى الاي بي سيت سيتو. دونك الا مشات الانترنيت راه كتبقى لا كومونيكاسيون لوكال عندهم تما بالدراري، راه مغطي حتى القصر الكبير اون دي ام ار سولمون. هذا هو المشكل ديالو، لي بروفيسيونيل اون دي ام ار كويكس اون دي ام ار ايكو الفا وفي شارلي طونغو داكشي عندهم واحد الرغولي كيتسمى هايتيرا، خرجوا هاد الايامات الهايتيرا مي سولمون دي ام ار. ايكو الفا 9 اكسيتيرا كيخدموا بالام دي في ام. انا كان فيصل لامي اكسيرفا كان عنده علاقه مع الاخوان تما كيخدموا بي ام دي في ام، لحقاش الام ام دي في ام كما قلت لافونتاج ديالو انه ميلتي مود. الدري اي اماتور في هذيك المدينه عنده دي ام غادي يبدا دي عنده بيكسي كارت اف ام، غادي بيكسي كارت اف ام يعني عندك غادي تشونج غير الوالكي سيتو. حاليا لا تكنولوجي اللي شتنا الاخرى كاين واحد الكينود خرجوهم يسون كينود فيه 3 مود او 4 مود اف ام عادي، وفيه بي 25 والجريديس فيه لا بي 25 والدي ام ار و اكس دي ان تي، ولكن بروفيسيونيل للاسف. باقي كنتسنى شي بوست يكون جمعهم كاملين. حد الان كاين دي بوست، انا دابا عرفتي شحال بوست ا بي 25 ا جريديس ا دي ام ار اكسيتيرا. دونك سكيل في هذاك الميلتي مود ساهل في الخدمه ديالو، ساهل في المونتاج. هو في الحقيقه ماشي ساهل بمعنى العموم، ولكن اللي شويه تبارك الله عليه اللي ولكن غادي ما خصو يصاوبوا صراحه لا. دونك انا في الاول كنت كنخدم بالهوت سبوت، ملي لقيت هذا المشكل بقيت نطيح تساؤلات في الفوروم وهذا وبقيت كنهضر في الهوت سبوت. بداو كيقولوا لي دوك اللي فوق اللي كنا كندويو معاهم كيقولوا لي ودي راه كاين ان مويان بلا ما دير امبليفيكاتور لهذاك الهوت سبوت 10 ملي واط دير لها حاول ندير لها امبليفيكاتور ما خدمتش، حيت لي سينيو ديال النيميريك سي با دي ما كيخدموش لي زامبليفيكاتور العاديين، خصك واحد الامبليفيكاتور في شكال. دونك امبليفيكاتور ديال الاف ام ما هو يعني ما يخدمش لك في لا تكنولوجي الاخرى، حيت باش كيخرج باش كتخرج بالوالكي كيخرج بحال الشكل هذا، بحال هكا كتسمع ماشي كتخرج كونتيني اف تي دي ام كتسمى. وفي الرولي تي دي ام يعني كونتيني يعني كونتيني، اما في الوالكي كتسمع. المهم بديت كندخل في شي حوايج ما غاديش. المهم لي فيديو اللي شفتو هذاك سي دو بوست كما شفتو، واحد ايريكس واحد تي اكس، واحد كتبروغراميه كدير فيه الفلات، كتبروغراميه باش فواحد البين باش ياخذ الفلات اوديو كليكس سيتو ايريكس، وكديزاكتيفي لي سكواتش يعني ما يكونش فيه البي ال والتي بي ال ولا اكسيتيرا يعني اني سكواتش. وتقدر حاجه اخرى تقدر ديرو رولي اف ام، غير الشرط اللي خايبه فيه هو ما خصوش يكون فيه كما قلت لكم طون سكويتش. رولي اف ام الناس اللي عندهم الاف ام يدويو يز واحد راديو ديجيتال يدويو ديجيتال عادي يعني سامبل تو سامبلومون. اما القضيه ديال لا سيت الانترنت سي با دو لا راديو سي با هذا نو سي لا راديو، سي لا راديو ار اف. الانترنت فيه غير سي ان اوبسيون باش كتلينكيك مع لي دوطر نقولوا لي دوطر يوتيزاتور كيستعملوا لا ميم مود اللي عندك ولا ميم تي جي ميم اكسيتيرا. اللي الملاحظ اللي عاجب اللي عجبني بزاف ان لي راديوماتور انا كنشوف النيميريك دابا النيميريك راه عندي لي كوزان عند لي سيرفيس اوفيسيال انا ديجا كنانستاليهم اليوم وكنشوفوهم وكنتعاملوا معاهم. مي اش نقول لكم كنشوفوه كيبان ليا عادي كنشوف عادي، ولكن لي راديوماتور شدوه عرفتي صراحه لي راديوماتور شدوه ديفلوباو وصاوبوه بواحد الشكل دقيق، واحد الترتيب، واحد الشبكه
تصور العالم كامل داخل فيه واحد التنظيم ماشي ما يدخلش تبلي كيف هاد التيجي يسمعك غير اللي عنده هاد التيجي عرفتي واحد الدقه بواحد سميتو صراحه اكسيتيرا او بليس دو سا دي كارت صغيورين كيحلوا محل ديال واحد البروجي اللي خدمت عليه موطورا سنوات اللي هو لي بيسيت تي فوا كيشدوها 2017 2004 جوج دابا راه بواحد الوتيره صراحه مزيانه. تابعوا الاغريديسيف دابا في التطور زوين كيعجبني الاغريديسيف كيعجبني بابا 25 ميم بابا 25 باقي ما خرجوش دي بوست كيخدموا اماتور خدامين فيه كاين غير موتورولا بابا 25 كاين غير موتورولا اللي كاينه كاين اكس تي اس 3000 اكس تي اس 2000 اكس 5000 وكاين بزاف هما الدي ام ار لا الدي ام ار بلوس كو سا خرجوا دي جبري خرجوا دي سوسيتي بحال هايطيرا بحال تي اي تي بحال ايلونس بحال بايوفينك بحال الينكو بحال تبنات هاد ملي خرجت ليسونس تبناو هذا تير ا تير 2 ولكن موتورولا ما طلقت هذا حتى خرجوا 4 ديال لي سلوت دابا كاينين 4 ديال لي سلوت بالمناسبه كاين دي راديو بروفيسيونيل كيخدموا ب 4 ديال لي سلوت حنا عندنا حق في 2 سلوت فقط 1 و 2 3 هذاك باقي ما عندناش ليسونس ديالهم دونك نتمنى ما تكونش طولت. المهم هذا حديث فيه طويل باش نهضر عليه بواحد الشكل يعني خصو بزاف فيه ما يتقال وفيه كل شيء صراحه فيه الاس اس تي فيه الميساج حاجه اخرى فيه لي ميساج داتا يعني لافونتاج كما قلت لكم ديك النهار راه كتكون جالس مع صاحبك اولا مع بحال دابا السي دريس بغا يلونسي لينا راه كاين مجموعين في 433 500 اليوم دابا كيشد الواكي كيكتب بونسوار تو الموند جو سوي سور 433 500 كيصيفط لك اس ام اس في الوالكي ديالو كاع اللي عنده والكي شاعل كيصوني عند الوالكي كيقرا الميساج. هذا لافونتاج الاول يعني تقدر تصيفط الجروب كامل تقدر تصيفط غير ديطايانكي بوحدو غتشد الاي دي ديالو كنقول ليه 73 ديطايانكي انا في 500 كيصوني عنده بوحدو ما يصوني عند حتى شي واحد اخر. كاين بريفيت كول كيتسمى البريفيت كول دونك هنا جروب كول جروب بريفيت كول. لافونتاج الثاني الاي دي ايدونتيتي باينه كل واحد بريكه ما كاينش داك اللعب بريك بحال كنسمعوا في الياشيك دابا طيطو طاطا هاي بريك كيتعرفوا كيطلع عندك في الوالكي سميتو فلان بالفلان اي ديالو كيتاج ديالو كاينش دونك سيستيم ديفلوبي ولكن سو انترنت هادشي بلا انترنت قلت لكم فقط كتلينكيك كتعطيك لاكسي اولا دي ان اس كتخرجك العالم الاخر ماشي افتراضي انما عالم اللي اخرين اللي كونيكتين اللي داخلين في الريزو براد ماستر ولا اش بي لينك. هنا في المغرب كما قلت لكم عندنا البراد ماستر عندي دو غولي دابا واحد لينكي مع براد ماستر الانترناسيونال واحد من لينكي مع لي بروبر ديالنا السيرفور ديالنا مغربي يصاوبو سينويت في اكس مكونيكتي معاه اش بي لينك ديالنا بروبر. وطبعا راه ديطاين كيصيفط ليه واحد اللينك ديال واحد جروب فوكستروت دي ام ار فوكستروت فرانكوفون كتب علينا على الجروب راديو اماتور وهادشي اللي دار وفين وصلنا والسيرفور اللي دار وهذا دونك هذا سي ان افونتاج و سي ان بوين كنهزو بها راسنا في خريطه العالم الدولي العالم دي ام ار والعالم النيميريك اون جينيرال بان تيجي الحضور ديالو جميل جدا. هادشي اللي كاين نتمنى ما نكونش طولت عليكم. جو باس لي ميكروفون فيكتوريان كي سي ليا كيلكو كيسيون ولا كيلكو اضافات ولا كيلكو مداخلات ونتمنى من الله التوفيق للجميع. ولت اوكي واحد اللحظه انا نطلع لا بيسونس انا نطلع بوبلي انا نطلع un message reçu, il est 18h, je vais vous dire 18h50. Ok, Barachid, merci, شكرا جزيلا. Ok, فهمت مزيان الشيء اللي تكلمتي عليه la différence بين MMDVM و les relais نقولوا natifs زعما professionnels ou réellement fabriqués pour le mode digital. كاينين في le monde amateur donc هايتيرا داك الشيء وكاين les professionnels bien sûr les Kenwood les Motorola qui sont de manière native fabriqués pour le كاين des relais ديال Yaesu le système fusion ولا سميتو C4FM كيميزو des relais ICOM des stars وحتى Kenwood je pense des stars pour les radioamateurs je pense qu'ils ont des relais aussi pour radioamateurs la norme des stars. Ok pour MMDVM اوكي بوغ المسائل ديال التطوات كي دايرين هما ومن عندنا غير رولي بين قوسين ناتيف دي ام ار
C'est un relais bimode, c'est-à-dire qu'il fait la FM, qui est tout le legacy, c'est-à-dire l'héritage du système qadim, ou qui dit le système jadid. Comme ça, باش ديك المصلحة اللي كتخدم داك le relais تقدر دير la migration ديالها من الFM للديجيتال tranquillement, sans coupure, sans traumatisme, sans crise. D'accord? Donc il y a un taux d'horizon de l'école Fat Saoud, Zian, l'école Fat Sbaa, Charlie Tongo, bien reçu. D'accord. Alors, قد واش هادشي راديو ولا ماشي راديو في انترنت هذيك دابا ما عندوش لا فان ديالو هو عنده راه الا جمعتي 10 ديال رادياماتور في لاصال غتكون عندك 10 دي زوبينيون ديفيرونت sur ce sujet là كويرك bon alors je pourrais تقول انا alors avant de laisser le microphone للجميع je pourrais تقول ان كاين جوج ديال الحوايج غنحاول نطلع شويه من غنحاول نخرجوا من التقنيه شويه وندخلوا القضيه ديال العالم دو بروجي جيستيون دو بروجي ça dépend de le besoin اللي عندنا واش حنا دي رادياماتور par de fraction explorateur par de fraction pionnier c'est-à-dire avec le côté de radiamateur qui va faire de l'électronique qui va toujours chercher l'innovation donc غنمشيو نقلبوا نديرو P25 واخا حنا P25 ماشي لا ريجيون ديالنا سي لا ريجيون رقم جوج États-Unis بريزيل داكشي غنمشيو نجيبو P25 باش نشوفو واش مزيان ما مزيانش نجربوه فوالا بحال داك الذواق كيتفنن كيمشي يجيب شي حاجه فوالا بحال بالفرنسي كيقول ليه ليستيت كيقلب ذواق كيقلب شي حاجه كي ني با اوتيل فورسيمون ولكن كيبغي بور لا بونتي دو جيست لا بونتي دا تكنولوجي ديك الساعه غنديرو بليزيور رولي واحد دي ام ار في مكناس اللي دار واحد في تطوان ام ام دي في غيدار ولا روليف اوريجينال ناتيف في بوزنيقه اي انسي سويت تكون كل واحد داير كيفو سون كوان زيك داير ان سيرفور ناسيونال واحد داير اوت سبوت في سنترال الاخر دايرو في الرباط ولا شي حاجه كويركس انا جو نو سوي با كونتر mais هادشي on répond le besoin ديال l'exploration l'aspect pionnier الفن كديرو الفن chacun qui يتفنن sur le coin ديالو c'est bien ça fait partie de la radio et ça correspond au véritable radioamateur ولكن il a un autre besoin هو اننا نكونيكتيو المغاربه كلهم ديالو الوحده الترابيه ديالنا بعدا وي اكزاكت من تطوان نهضروا مع الدار البيضاء من تطوان نهضروا مع الرباط من وجده نهضروا مع الرباط كازا تهضر مع الرباط راه حنا اليوم في 2020 لو موا دو ماي on est incapable de faire fonctionner une liaison Rabat-Casa. نقول لكم هذا بيني وبينكم on est incapable de fiabiliser une liaison Rabat-Casa. الآن إلا بركتي إلا كنقولوا غنديروا لي كومونيكاسيون ديورجونس وغتمشي عند البومبيا تقول لهم راه جو سوي با كابابل دو بارلي مع درب غلف ولا مع عين الشق شفتي يهضروا معاك انت. وي الوغ فوالا دونك إلا كان لو بوزوان ديالنا هو الوحدة الترابية هو لا كونيكسيون بين لي ماروكان هو ان مايك شارلي يسمع لو ترافيك ماروكان هاد لي مود ديجيتو خصهم ديك الساعه لارمونيزاسيون كويركس ديك الساعه خصك تقول انا سيدي ما غنديرش واحد غيدير يغرب الاخر غيسرق انا غندير ان سول مود ديجيتال وغندير لا كونفيرجونس اف ام ديجيتال غنختار سيدي انا سي 4 اف ام حيت هو ان مود اماتور ولا غنختار دي ستار باسكو il est meilleur c'est vrai que des stars il me semble excellent ولا غندير دي ام ار باسكو رخيص كاين راديو وات انا بغيت الناس نتفاهم مع جميع الطبقات الاجتماعيه غتختار ان مود وغتقول اسيدي غندير ان بروجي انتيغراسيون ناسيونال غندير فيه دي ام ار مع دوك هذاك لي رولي اللي عندهم داك الاي بي اللي قال لك سي رشيد اي بي تطوان غنكونيكتيه مع الاي بي ديال بوزنيقه غيولي شبكه وحده او غنكونيكتيه مع اون سورتي سامبلكس في الرباط انا غنبدا نسمع فيها انا مايك شارلي وغندير اون سورتي سامبلكس في الدار البيضاء باش الناس يديروا فوالا. Donc ce sont deux besoins. Ils ne sont pas deux besoins exclusifs, c'est-à-dire l'un n'est pas le contraire de l'autre. On peut dire les deux. On peut courir les deux libres en même temps. ولكن ce sont des besoins différents. علاش كندير انا الملاحظه هذه كنطول بزاف باسكو حنا هذه السنه حنا كان اون تور اون رون لامي برافو دلتا دار لي كولينك في 2002 2003 145 212 من بعد جا لامي سيراغوف دارو 475 من بعد شدوا لي زيكولينك من بعد ردونا لي زيكولينك في 2019 2020 من بعد غيشدوا ها رشيد دار الام ام دي في غدا غيطلع له زعما غيطفي داك الشيء غيدير حاجه اخرى غيدير لي درون غيدير الغولي في لو درون مثلا جو بليزونت كي بوركوا با سي سي اوتوريزي سي
dans l'ADN du radioamateur. Il y a le relais flodron ou le relais cerf-volant. Je vous signale que les premières stations radio étaient les Zeppelin. C'était des énormes dirigeables, c'était de l'air chaud. Malheureusement, le Zeppelin a explosé en plein ciel, ou donc les marquages les avions. Voilà. Donc, je pense que nous allons sur le long terme. Donc, à partir de je me mets à votre disposition, QRX. انا ندير واحد سميت واحد لا بروغراماسيون ديالنا بعدا غير بعدا شاكان انديفيدوالمون يعرف كي يدير واش راني كندير ان بروجي بيدوياج اكسبلوراسيون تكنيك à ce moment là مرحبا ولا راني كندير ان بروجي هارمونيزاسيون ناسيونال سي اون اوتر ديسكوسيون حيت فهمتيني بحال في المغرب شحال هادي وغنكمل هنا ونصبحوا يطوز عليكم كان الناس كتران 60 سنتيمتر وديال 90 سنتيمتر العسكر في فرنسا كانوا دايرين 60 سنتيمتر من مراكش لتازا والسيفيل كانوا دايرين 90 سنتيمتر دونك حنا دابا بحال هكا دونك التران 60 ما كيمشيش للبسكات ديال 90 فوالا جو ميكسكوز j'ai un peu trop développé malheureusement je ne sais pas trop résumer voilà alors je قضيه ديال لي كومباينر دوبلكسور انا غندوزها غندوزها بامي بابا في النهار ان شاء الله غير هو السؤال عطانا مي ديتايون كي قال لك درت انا في الاول ديال هاد لا سيسيون على utiliser une seule antenne VHF UHF 6 mètres pour alimenter 6-7 récepteurs et هو يجبد القضيه داك لا كورد لو فيل قال لك هو نهضروا على لي كومباينر دوبلكسور qui permettent de mutualiser un aérien ou deux aériens pour plusieurs radios. Je remets le microphone Papa Golf يشوف إلا عنده دابا شي إلا يقدر يكوفريها شي 5 دقائق 10 دقائق مرحبا sinon demain إن شاء الله 8 Papa Golf le groupe Victor qui avec un blanc et avec un petit مداخلة. اسمحوا لي دقيقة. جو ريبرون وي تي اجي داكو دريس انا نقول لك راه واحد القضيه ماشي فلتات ولكن ما عرفتش واش وصلت ولا لا. هادشي اللي شتي هاد الريزو اللي درنا كامل راه كنهضروا مع بعضياتنا من العيون. كاين ان ستاسيون ان هوت سبوت في العيون وكاين هوت سبوت في قلميم وكاين هوت سبوت في كناس وكاين هوت سبوت في الرباط عند سيرا وسكار وكاين هوت سبوت في كازا وكاين هوت سبوت في المحمديه. وهذا حنا كنتجمعوا عندنا واحد 604 هذيك بيرمانون محطوطه عندنا ديما اللي دوا كنسمعوه والاخرين كيمشيو ديفلوبي شي حاجه اخرى يخدموا فيها. هذاك عندنا دابا فيكس عندنا اون تي جي ماروكان اللي دوا فيه كنسمعوه متفقين فيه فهمتي ولا لا. دونك هادشي اللي نقول لك. اما داكشي الاخر مازال كيديفلوبا مازال غادي كنوجدوا شي حوايج اخرى لي سيرفر. وهذاك السيرفر اللي درنا راه ميكسيناه مع الاخر اللي دويتي هنا تسمع راسك هنا فين ما خرجتي. اسمحوا لي بابا غوف ليزي. اوكي ما عرفتش واش الوقت راه قاد ولا ما غادش. على اي نهضروا على بالنسبه للانيتيليزاتور بغا باغ اكزومبل بغا يستعمل كيركس واحد لامي بابا غولف صباح باخ لحظات. اوكي رشيد تبارك الله عليكم. وهادشي خصنا نهضروا عليه ثاني ان شاء الله داوله الفرصه القبيله. راه سي تري امبورطون هاد القضيه هادي. وإلا درتو هادشي راه خصني انا كنقول لك انا كيخص انا كنقول هادشي بالنسبه لي انا كنهضر غير بالاسم ديالي. شوفوا شي سورتي اف ام في الرباط باش الجمعيه تبع شي وحتى الا كون كومو فيترين حتى الا جا شي اوفيسيي ولا شي مسؤول ولا شي زياره خارجيه شي اماتور خارجي متالق يشعل راديو في الفاشف الرباط تقول له هذا الترافيك ماروكان دي ام ار. فهمتيني سي بيان سي تري بيان تبارك الله عليكم. بون غنشد القوس قربت المغرب وزحمنا لامي اسدين 8 بابا غولف 8 فيكتوريا كي بول بلتا. اوكي ماشي. بالنسبه للحاجه اللي عاديه هو سي العيون. هذا العيون اي لونطين هذه عاديه. باغ اكزومبل عندي راديو في لا في اش اف ولونطين في لا في اش اف با بروبليم ولا لونطين فوالا دير الفيديو ديال ولا العيون راديو في اش اف با بروبليم. كاينه اون اوتر شوز باغ اكزومبل لونطين لا راديو عندي ميتي بون بليتو يعني دوبل بوند ولا تري بوند ولونطين حتى هي لا ميم شوز يعني فيها 3 بوند. دونك فهاد لي دوكا هذا ما عنديش مشكل. نهضروا باغ اكزومبل عندي ان ريبيتور نورمالمون فيه لا بارتي اي اكس ولا بارتي تي اكس بوغ نقدر نانستالي deux antennes, une antenne في l'émission et une antenne pour la réception
وكل بيان سور يعني مسيبارين ما بدياتهم باغين يعني كيكونوا هما لي زونتين اصلين دو فاسون يعني فيرتيكو وحده باغ اكزومبل فوق وحده تحس منها بلي لوان في لا ميم يعني في اش نقولوا في يعني لكننا يعني في لا ميم فيرتيكاليتي مي على واحد لا ديستانس دو سيباراسيون وهذه كتكون كالكولي selon la puissance utilisée par l'émetteur et selon la fréquence utilisée bien sûr. Il faut tenir en considération la séparation les conditions déterminées. Là, par exemple, ما بغيتش ندير انا دو زونتين لان داكشي كيكون انكومبرون البيلون ما عنديش فوق بزاف ليسباس ما عنديش كندير ايكونوميزي باغ اكزومبل الا كانت عندي بيلون فيه 100 متر خاصني دو زونتين وخاصني دو ديسونت ديال 100 متر دو زونتين ودو ديسونت 100 متر وشويه غيكون البيلون غيكون انكومبرون يكون بوسيبل يكون داكشي كوتو. هنا كتكون كطرح لا كيسيون ديال ولا لا بوسيبيليتي ديال يستعمل واحد اون سول انتين اون سول ديسونت اترافيغ ولا الاد دان ديبليكسور. الديبليكسور شنو هو الديبليكسور؟ الديبليكسور سي الفلتر. ان فلتر فيه دو فلتر بيان سور دو فلتر في لا بارتي ايميسيون اي فلتر في لا بارتي ريسبسيون. هادي دو فلتر شاكان خدام ولا يعني كيفي باسي ولا نقولوا باس بوند و كيدوز واحد لا بوند ولا واحد لا فريكونس يعني بيان ديتيرميني وكيقطع يعني كيمنع الباساج ديال اي اوتر فريكونس. بالنسبه نهضروا على الفلتر ديال ليميسيون باغ اكزومبل الفلتر ديال ليميسيون غيدوز ليا لو سينيال ديال ليميسيون ولكن غيبريزونتي اون فورس ولا اون فورت ريزيستانس بالنسبه لا بورتوز ولا لا فريكونس دو ريسبسيون اي انسي دو سويت. بالنسبه للفلتر ديال لا ريسبسيون حتى هو كيدوز ديال لا فريكونس دو ريسبسيون وكي يعني il s'oppose à la fréquence de l'émission. علاش؟ دونك بالنسبه نهضروا على l'émission. L'émission donc le déplexeur fait 3 ports. يعني 3 ports ثلاثه les entrées sorties. Il a بالنسبه le port ديال l'antenne هذاك entrée sortie. ديال الديبليكسور c'est une entrée. plutôt ديال l'émetteur c'est une entrée. ديال le récepteur c'est une sortie. نهضروا على la partie ديال l'émission le signal كيخرج لي عندي من l'émetteur ديالي كيدخل الديبليكسور ديالي البلاصه اللي كومون هي لونتين ولا لو بور ديال لونتين. دونك في هاد لو كا خاص لو سينيال لا توتاليتي ديال لو سينيال ولا ديال لا بويسونس تخرج فيغ لونتين ولكن هما راه مشانتين يعني بحال نقولوا ان كونيكتور تي كيشوف من جهه لا بارتي تي اكس وكيشوف من جهه لا بارتي اي اكس وفي لوتر بارتي هي لونتين. دونك هذا السينيال هذا ما يقدرش يمشي فيغ الريسبتور ديالي. علاش؟ لان الديبليكسور ديالي لا بارتي ريسبسيون كيمنع ليا لو باساج ديال هاد لا بورتوز في هاد لا فريكونس. علاش؟ باش ما اندوماجيش ليا لو ريسبتور ديال من جهه ومن جهه باش تكون لا ماجورتي ديال لا بويسونس ولا لا بويسونس توتال تمشي فيغ لونتين. نهضروا على كوتي ديال لا ريسبسيون. لا ريسبسيون une fois le signal يعني reçu يعني présent في le port ديال l'antenne au niveau ديال الديبليكسور هذاك le faible signal خاصو normalement diriger ليا vers le récepteur et non vers le circuit ولا les cavités ديال l'émetteur حيت هو signal ضعيف خاصو يمشي باش ما يضيعش ليا في ليزوتر كافيتي يمشي ديريجي فيغ الريسبتور ديالي باش نبروفيتي من هذاك لو سينيال. لان قلنا راه في كوتي ايميسيون لو سينيال دو ريسبسيون ولا لا فريكونس دو ريسبسيون في كوتي ديال
السكافيتي ديال ليميسيون راه بريزونت ان فورت ريزيستونس، يعني ما غيدوش من تمايا. هادي دونك عندي ان غولي فيه تي اكس ايريكس، ان غولي فيه تي اكس ايريكس و ان ديبليكسور اون اونتين. دونك انا اختزلت بدوز اونتين ولا ديبليكسور عاوني باش ندير ان سول اونتين. كاين دوطخ سيستيم يعني بلي كومبليكي، يعني كاين دي سيستيم اللي كتلقى عندي باغ اكزومبل عندي 5 الروليات. دونك 5 الروليات الا مشيت بهاد لاكاس هادي ولا مشيت بهاد الفيلوزوفي ولا بهاد هاد القضيه، غادي ندير باغ اكزومبل عندي 5 الروليات. دونك غندير 5 لي ديبليكسور، غندير 5 لي زونتين، غندير 5 لي ديسونت. الوغ انا عندي بيلون باغ اكزومبل عندي فيه ما عرفتش شحال سيبوزون لا ديس، ما عرفوش ندخل في كالكول بزاف، مي الا خاصني واحد البيلون ديال 100 متر باش يلاه نريبارتي هاد لي 5 زونتين في البيلون بيان سور اون ريسبكتون ديك لا ديستونس بين لي اونتين ديال هاد ليميتور وهاد لي ريبيتور اي لي زوطخ اي انسي سويت. و في هاد لوكا هذا غادي تكون عندي الحاجه اللي صعيبه واللي خايبه. سيبوزون عندي البيلون عندي كيسيبورتي هادشي ماشي مشكل، عندي الفلوس باش ندير ديبليكسور لي ديسونت وهذا، عندي زونطين ماشي مشكل. المشكل هو لي زونطين لي ريبيتور ما كيكونش ا ايغاليتي او نيفو ديال لا كوفرتور. لا كوفرتور ستادير هاد الريبيتور اللي عنده لونطين ديالو الفوق عنده لا كوفرتور بليس كو بزاف يعني من لونطين اللي في البا ديال البيلون. هذا دونك هذا مشكل. المشكل الاخر كما قلنا لي زونطين غيعمروا البيلون وغيولي البيلون كله بحال المهم ما داكشي ماشي واعر ماشي مزيان. ثاني حاجه كما قلنا هادشي هذا كيكون في ان سيستيم اللي كيكون لي يعني كاع دوك لي ريبيتور مع بعضياتهم سون دي كانون يعني كيتعطاو بوغ يعني في لو ميم سيستيم. باغ اكزومبل ان سيستيم ترانكينغ، ان سيستيم ترانكينغ اللي باغ اكزومبل اللي باش تهضر مع كانال كونترول خاصها نورمالمون تكون عندها لا بوسيبيليتي باش ترافيكي فيا ان كانال من هذوك لي كانون اللي هضرنا عليهم. اور الى تعطاه ان كانال اللي هضرنا لونطين ديالو الثانيه اما لا كومونيكاسيون ما غادوش ولا غادوز يعني موفيز كاليتي. في هذه الحاله هذه فكروا يعني غيديروا ان سيستيم ديال لي كومباينر ولا لي كافيتي و اختازلوا يعني هاد لي سيستيم ديال هاد 5 لي زونطين غيديروا غير 2 زونطين. 2 زونطين une antenne pour la réception et une antenne pour l'émission. يعني l'antenne d'émission et la réception بيناتهم واحد séparation soi-disant واحد 3 4 5 6 متر selon la fréquence ولا لي بارامتر اللي هضرنا قبيله. هنا كتكون شويه يعني كتكون لونطين دو ريسيبسيون اللي هي كتجمع لي سينيو فابل داكشي كتكون هي اللي في الطوب، اي لونطين ديميسيون كتكون يعني بلو با عليها شي شويه ليجيرمون عليها. في هذه الحاله هذه بور رونفورسي لا ريسيبسيون لان ليميسيون كنقدر نزيد لا بويسونس تزيد 5 10 20 30 100 وات. بور لا ريسيبسيون ولا داكشي اللي السينيال اللي جاني يعني فلان ولا في هذاك الشيء اللي غتوضح بور باش شحال نقول لك خاصني ندير ان بريومبلي يعني فوق في لونطين حدا لونطين جيست اكوتي من لونطين بور بريومبليفي لي سينيو اللي كاينين فيها وغنقولوا علاش. دونك هاد نتبعوا لو سيركوي ديال لا ريسيبسيون يعني اون فوا ريسيبسيون كيهبط ليا تحت لتحت كاين ان سيستيم دو يعني
ملتي كوبلر، كتسمى ملتي كوبلر. هادي ملتي كوبلر شنو هو؟ كيدخل ليه هاد لو سينيال بيان سور كتكون انتيت امبليفيكاسيون، كاينه امبليفيكاسيون جوست او نيفو ديال لونتين، يعني دوك لي بيرت اللي كيكونوا في لا ديستونس كيتعاود ان بتي بري امبليفيكاتور حتى هو كيعاود بري امبليفي هادوك لي سينيو، وكيدخلوا ليا لواحد بحال غنقولوا ان سويتش، كيدخل ليا لو سينيال من جهه وكنريكيبيريه على حساب عندي 5 لي غولي ولا 5 لي ريسيبتور، غناخذ 5 غيكونوا فيه 5 لي بون سورسين اللي غنخرج لهم في لي ريسيبتور ديالي، ندخل بواحد ونخرج ب5، كل واحد غيمشي لان ريسيبتور. هنا راه لا قلنا كيدخل وكيتقسم، دونك راه كاينه اون اتينياسيون ولا اون ديفيزيون، وغالبا كتكون هاد لي ملتي كوبلور ولا كتكون عندهم سميتو عليها سولون على شحال كيدخل واحد كيخرجوا 6، كيدخل واحد كيخرجوا 4، يعني كل واحد وكتكون عنده اون اتينياسيون سي دي بي 3 دي بي اي بلس على سولون شحال خارجه من سورسي. هذا هنا هضرنا على لا بارتي ريسيبسيون من الفوق من لونتين توصل للريسيبتور ديالي ولا لي ريسيبتور ديال الريبيتور ديالي. لا بارتي ايميسيون، لا بارتي ايميسيون قلنا كنستعملوا ان سول انتين وخاصني نجمع كامل هاد لي سينيو كاملين ولا لي بورتوز ولا لي خارجين من لي زيميتور ديالي ديال لي ريبيتور كلهم كيتجمعوا وكيخرجوا في ان سول انتين. هنا chaque répéteur كان يعني كيدخل بالسينيال ديالو الان فيلتر. هاد الفيلتر هذا يعني طايي ولا ريغلي ولا توني على لا فريكونس ديال ليميسيون، فريكونس ديال تي اكس 1 باغ اكزومبل اف فريكونس ليميتور 1 عنده اون كافيتي يعني بيان طايي على لا فريكونس ديالو 2 1 6 8 2 3 4 5. اون فوا هاد لي بورتوز كاملين يعني كيخرجوا من لي كافيتي، تما كنجمعهم غير بحال ان تي اون كاسكاد، واحد كيعطي الاخر واحد كيعطي الاخر بيان سور لو سينيال ولا التويو ولا يعني بغينا نقولوا اللام سويتش داكشي، المهم داك اون فوا كيطيحوا في هذاك غنقولوا داك يعني الكابل اللي كيجمعهم كاملين سي كابل كواكسيال بيان سور، كيمشي ديريكتومون vers l'antenne ديال l'émission. Donc un émetteur من هادو une fois كيدوز en émission le signal ديالو كيخرج بيان سور من عندهم من البون تي اكس، كيدخل في الكافيتي كيخرج من الكافيتي. دونك الا بغى يرجع une autre cavité كاين une forte résistance contre هاد السينيال. دونك كاع دابا هاد لي فيلتر كلهم كيوليو عندي بحال يعني ديريكسيونيل، على اي ديريكسيونيل على ديريكسيون وحده يخرج من ليميتور فير كافيتي le micro في النور واحد الجيل كيكون دي بارابول. جو كخوا غتكون نفس العمليه، غتكون نفس الماشين، نفس هاد المساحات ديال الاوتوكوبلو ولا سبيتو سميتو، غيكون نفس غير لابونك اخرى. عقلت عليه كتمشي من 2000 جوسكا 5 جيجا، جو كخوا من 2 جيجا جوسكا 5 جيجا. كيخدمو سيستيم بارابول واحد هكا باش يكوفري هاد الكوتي وينسى الكوتي. كيديرو كيربطوهم بجوج، كتدخل ديك السبيكر كيربط في الليميتور، يعني في واحد الليميتور او واحد ريسيفر، هو ايميتور ريسيفر في الميم طون. جو كخوا تكون نفس العمليه غير او نيفو غتبدا غير
fréquence ou le bond عفوا QSL propagou في TAG VX Victoriaki. Oui, Victor Yankee, oui, pas mal. reçu لحظات. اوكي لامي ديال تايونكي تا هو الى مودولي بالكيوالكي. ديال تايونكي واش تبدا الكيوالكي ولا في الستاسيون فيكس كيو اس ال ديال تايونكي. الله يحفظكم. مرحبا خير رضا الله يا ودي. احنا كنستافدوا من الاخوه وكنستافدوا كاين شي مواضيع كاين شي حويجات هكا. حنا بغينا دابا حيت كاين نتوما بعاد للاسف والناس بعاد كنستعملوا هاد الوسائل ديال التواصل ديال الفيسبوك ولا الواتساب، ولكن للاسف ما كتلقاش تفاعل مع الاخوان. كتمشي الراديو كنلقاو واحد قله الاخرين. هادشي حاجه جميل كنلقاو واحد الجروب كنبداو معاهم ساعه ساعتين تري انتريسون صراحه. مواضيع زوينه، les déplexeurs, les défiltres, des speltres, spect مبغاش تشد ليا يا خو. لا طيب كيدوي دابا. Message reçu. Papa Gold سمعتي l'ami ديال تايونكي السينيال فاريابل ديالو كيفاش؟ لا نيجاتيف. reçu. تلقى il est en déplacement. Ok. Ou là, peut-être il n'est pas en déplacement, il est في الدار ديالو avec un talkie-walkie. C'est ce que je fais souvent. قال لكم راه هو فهم 100% داكشي قلتي يا بابا غولف. الا انت بغيتي تقول هو دار ملخص مزيان، قال لك انت كتقول كاين ديباناج، ملي كدير ديباناج راه كتساكريفي un petit peu la résistance ou l'impédance. Ça c'est normal في la ligne de transmission. ولكن قاضي حاجه وكاين des commutateurs qui permettent de respecter l'impédance, distribuer l'impédance toutes les prises d'antenne. Voilà, les هذا l'ami delta TAG واخا راه الا surmodulé ولا enfin vous êtes surmodulé, ça arrive معناتها c'est le simplex معناتها كدير وعاد la distance وعاد l'UHF. Donc parfois les gens s'entendent pas. قلت لك l'ami ديال TAG تا هو تكلم على المون ديال لي بارابول، نفس المشكل تا هما هاد لي بارابول دو ريسبسيون تيليفزيون ديال التلفازه. قال لك لو مون اللي قال هو كنت كنقلب عليه انا هو لو سبليتر. فوالا اطول ما كاين. اوكي لو نور اللي قال لاني ديال تايونكي سي هو هذاك، انا كنقول لي سويتش هو المهم ما بقاش المهم هذا هو لو نور. كيتلفوا لنا الاسماء وماشي غير انا. سبليتر تا هو لا ميم شوز لا ميم شوز سبليتر لا ميم شوز. غير هما كيديروا لا ميم فونكسيون، غير كل واحد وفين بلاصه كيسميو. باغ اكزومبل لي امريكان كيسميو هكا، باغ اكزومبل في لا بارتي ديال لي بارابول وهذاك سميو سبليتر. المهم سي لا فونكسيون سي لا ميم. واحد كيقول لك سويتش، واحد كيقول لك هوب، واحد كيقول لك كونسونطراتور. المهم سا ديبون. اوفر. ميساج reçu. شكرا جزيلا. هذه 27 ما تخيناش بكم ولكن كاين المغرب. شكرا جزيلا. Alors la conclusion ديالي les sujets commencent à devenir très très riches. وانا كنسحبكم البراتيك لا براتيك. القضيه ديال الجندر قالها لامي سي اوسكار البارح وعنده الحق. دونك باش ما نبقاوش نزحموكم بزاف عندكم دابا دي شوز ادير. دونك فوالا غنعطيكم اون بروبوزيسيون ان شاء الله غدا غنبداو نديرو شي حاجه بحال تيماتيك مثلا. غنعطيكم بروبوزيسيون بلا ما نطول عليكم بزاف. انا جو بروبوز انا جو ديكلار هاي دابا عندي البوفوار. عندي البوفوار. جو سوي لو بريزيدون دو لا سيونس اجي 3 كو. بون جو دير واحد القضيه بلو تار، واحد الكسا نقول لكم غدا. بون جو ديكلار لوفي لا سيونس. شكرا جزيلا لجميع المستمعين. La Missière Togora il vous embrasse, il m'a envoyé un message. La Missière Oscar vous embrasse, la Mickey Gauche, tous les collègues leads sont signalés par radio, je les remercie vivement. Delta Yankee, Delta Charlie c'est signalé par WhatsApp, par radio Delta Yankee, Papa Gauche, TAG, j'ai oublié personne. MHW Tawara il s'est signalé par WhatsApp, par moyen télématique. Bon, voilà on compte, à bientôt et puis ما قدناش الفوطور يا وليدي. à demain Inch'Allah. ما قدناش الوقت. تحياتي كذلك الاخوان. بارك الله عليك بصحة. نسمعوا واتساب وان شاء الله بخير على خير. 73 مع السلامة.
كذلك تحية متبادلة، وإلى الملتقى. شيء طيبة. وكذلك أنتم، تحياتي.